ابد ما تعرف من انا، ابد ما تعرف من انا، لانك ايش ما قلت كل شيء ما توصف من المعاني. انا من خلق الله واحد ما لي ثاني، لكن بس بحاله واحدة، لكن بس بحاله تعرف من تجي تصير بمكاني. آدم أول من لفان، يونس بحوته ونخان، أنا خشبات السفينة الشف نبي الله البناء، عمر وأيوب وصبر وصبران، أنا من نتعد شعيب بعمري ينعد بالثواني، ذي الكثر واليسع ثق ما مش نبي ما مر مكان. أنا أول من عرف يرد المباني، وأنا أول من كتب حكي السواني، وأنا أول من كتب حرف ومعاني، سومر وبابل وكد واشوشاني. هناك ثورات، ثورات للانقلاب وثورات للجياع، ولكن ثورة هذا الحشد هي تختلف عن كل الثورات، فهي ثورة شرف وإرجاع كرامة لمن فقد كرامة. ضميت الزلم من ثورة العشرين، من ذيك الشوارب ضام لك ضمرة، ضميت الزلم من ثورة العشرين، من ذيك الشوارب ضام لك خمرة، ما حاجة شرح كل حكي بتكرير، وشوف طعم المهانة وخنقة الحسرة، بأول شوط فشلت اللحايا بموس وزلم على الشفايف خطة الحمرة. من ضميت الزلم من ثورة العشرين، من ذيك الشوارب ضام لك خمرة، ما حاجة شرح ضقت الحكي بتكرير، وشفت ذل المهانة وخنقة الحسرة، بأول شوط فشلت اللحايا بموس وزلمكم على الشفايف خطة الحمرة، صار سبايكر لسه دمنا يفوت، ولو ما ضعف ما دمنا في الجمرة. الدولة الباقية، الدولة الباقية شو ما الساعة وتحول وجوبا مبدأ الطفرة، تصيح الله أكبر يا أكبر يا دين، وشمع علمكم ربك، تصيح الله أكبر يا أكبر يا دين، وشمع علمكم الله وقدرته وكبره. داعش مو رمادي وموصل وتكرير، خطر داعش يمك جاعد الخصرة، فضائيات تنبح والابواق تصيح، خذوا ثلاجتي والدوشه وسفره. الدولة الباقية شو ما ساعات وتحول وجوبا مبدأ الطفرة، تصيح الله أكبر يا أكبر يا دين، وش علمك بالله وقدرته وكبره. داعش مو رماد وموصل وتكرير، خطر داعش يمك قاعد القصرة، فضائيات تنبح والابواق تصيح، خذوا ثلاجتي والدوشك وسفره. ندري المحور الثاني لدفاعك صار، ندري المحور الثاني لدفاعك صار تسقيط الحشد وتشوه الفكرة، غاسل شف منك قبل شوف سنين، غاسل شف منك قبل شوم سنين، لاجل السلطة تمهد شرغه الحرب. وختاما الى من هجرنا وفجرنا وذقنا المرار من اجله، الى سيد السادات، الى سيدي ومولاي علي بن ابي طالب. الشهادة بلا علي عرجه بلسان تصير، شهادة بلا علي عرجه بلسان تصير، وحياه بلا علي كل ملح ما بيها، وصلاة على النبي ما بيها آل البيت، حتى النبي ردها وما له فيها صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. نساكم نصبوا بيناتهم تنصيب، لقوا حيدر النصب فوق عاليها، يا هل يصل قدرك وانت داح الباب، ويا معضل الحيدر ما تصفيها، محسوب اليتيم بوقت حيدر كان، والواسطة حيدر ما يمشيها، بعز كل الارامل عاشت وتكريم، والوالي حيدر من يحاكيها، علي الما يرد سايل من يجي يطلع. كل جفوفه يطيها. اللي يخاف الجن حديده يشيل عادة ناس، اللي يخاف الجن حديده يشيل عادة ناس. حللنا باصلها وشنه ماضيها، منهد سيفك عن من حصد روس الجان، خوف من الحديد تلبست فيها علي ما فتح خيبر لا شلحها وصاح حبيب الله عمر وين اوديها؟ تحب تروح افصل منها للباقين، تحب لارض المدينه هناك ارد بيها. علي اول خليفه بلا منازعه، اشكال بعفته ما يشكل عليها.